الدمار الهائل نتيجة القصف الجوي على حي القابون بدمشق. الله اللي وفقه كافر شار الكلب ابن النعجة، ابن النعجة الكلب الكافر. والو الله ينتقم منه هو واعوانه الشيعة، الله ينتقم منه، الله ياخذ بيدنا ونفرمهم هن والشيعة والكفار كلهم بإذن الله. الله يقوينا عليهم يا رب. الله على الظالم. الله أكبر، دمار هائل نتيجة القصف بالصواريخ الفراغية. السلام عليكم. السلام. ليكو أمو ما مبين، رايح كله. أمو دمار هائل نتيجة القصف الجوي على حي القابون بدمشق. الله أكبر، الله أكبر.